Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bonjour tout le monde, je suis tellement heureux de vous revoir encore une fois dans une nouvelle leçon et précisément une leçon de vocabulaire. On va voir ensemble aujourd'hui une leçon basique, une leçon initiale dans la langue française. On va parler des synonymes. Donc aujourd'hui, غادي نهضروا على درس مهم واساسي في اللغه الفرنسيه، درس من دروس الفوكابولار، غادي نهضروا على لي سينونيم اللي هما المرادفات او المترادفات. Donc comme objectif de la leçon, on va voir comment définir un synonyme, كيفاش غادي نعرفوا شنو هو السينونيم، شنو هو المرادف، connaître la nature des synonymes, انواع لي سينونيم اللي كاينين، انواع المرادفات. On va voir une conclusion. غادي نشوف واحد الخاتمه اللي كيما ديما كنجمعوا فيها كاع داكشي اللي قرينا. Et quatrièmement, des exercices pour nous entraîner. Donc, اولا, qu'est-ce qu'un synonyme? شنو هو السينونيم؟ اللي هو شنو هما المرادفات باللغه الفرنسيه؟ Le synonyme d'un mot est un autre mot qui a le même sens ou un sens voisin. Donc, le synonyme d'un mot هي مرادف كلمة لو سينونيم ديال واحد الكلمة est un autre mot يعني كلمة واحدة أخرى qui a le même sens ou un sens voisin اللي عندها نفس المعنى donc الكلمة المرادف pardon لو سينونيم أو المرادف ديال شي كلمة هو كلمة أخرى كتعني نفس المعنى ديال الكلمة الأولى اللي عندنا ولا عندها شي معنى مقارب يعني sens voisin يعني معنى متقارب souvent يعني ديما ولا لا بلوبار دي طون يعني في اغلب الاحيان il en existe plusieurs يعني كيكونوا بزاف ديما كتلقى لو سينونيم ديال شي كلمه كتلقى بزاف ديال لي سينونيم ديالها مثلا كتلقى فواتور تقدر تلقى فواتور تقدر تلقى فيكول تقدر تلقى اوتوموبيل دونك كاينين بزاف ما كاينش غير واحد كيقدر يكونوا بزاف Ces mots sont très utilisés car ils permettent d'écrire sans se répéter. يعني هاد الكلمات لي سينونيم باش كيعاونونا مثلا كان عندنا واحد التكست وبغيت نعاود واحد الكلمه تفرض عليا اني نعاود بزاف المرات من الاحسن انني ما نعاودهمش بنفس الكلمه نقدر نعاودهم اش كنقول انا نقدر نعاودهم بدي سينونيم باش ما تكونش عندي اون ريبيتيسيون باش ما تكونش عندي واحد الحاجه كتعاود نقدر ندير في عوض المره الاولى نكتب فواتور والمره الثانيه باش ما نعاودش نقول فواتور باش ما نخسرش النص ديالي نبقى نعاود الكلمه نقدر نقول اوتوموبيل ولا مره اخرى عاوتاني الا تفرض عليا نعاودها نقدر نقول فيكول دونك اون فوا دوني دي زيكزامبل عندنا هنا فواليي نافير باكلو بارك Donc, ce sont des synonymes du mot bateau. Hadou kamlin kelmat li chtou, la voilier, navire, paquelot, barque. Hadou kamlin les synonymes diel kelmat bateau. Un synonyme de permettre peut être yani accepter, autoriser, consentir, daigner et tolérer. Yani hadou kamlin tchahouma des synonymes ou mouradifat le kelmat permettre. بحال دابا في لو بروميي اكزومبل ان فوالي هو القارب الشراعي اللي تا هو لو سينونيم نقدروا نقولوه على باطو داكوغ حتى هو سينونيم ديال باطو واخا ما كاينينش 100% باطو عادي ولكن راه عنده معنى متقارب نافيغ اللي هو القارب ولا السفينه اللي تا هي كتعني نفس تقريبا نفس المعنى ديال باطو او معنى متقارب ليه نفس الحاجة بالنسبة لإكزومبل بيرميتر بيرميتر يعني كنتمكن ليا ولا كتأوتوريزي يعني حتى هي كتمكن ليا ولا كتخول ليا الصلاحية يعني هادو كاملين كلمات كيعنيو تقريبا نفس المعنى ديال بيرميتر دونك سو سون دي سينونيم La nature des mots de la même sens, la nature des mots de même sens, يعني un mot est un autre mot de même sens proche indique ou voisins sont toujours de même nature يعني الا كنا كنديروا جوج ديال الكلمات كما قلنا دي سينونيم سوا عندهم نفس المعنى ولا معنى متقارب خاص ضروري يكون عندهم نفس الناتور تكون عندهم نفس الطبيعه مثلا غادي نفهموا هذا الشيء مجموعين باغ اكزومبل بروميرمون ان سينونيم دان فيرب ايت ان فيرب يعني يعني لو سينونيم يعني المرادف ديال الفعل خاص يكون فعل ما يمكنش يكون المرادف مثلا ديال الفعل يكون اسم ما يمكنش كي خاص يكون مترادفات يعني لي سينونيم واخا يكونوا في المعنى متقارب ولكن خاصهم يكونوا في نفس الطبيعه يعني هنا كما قلنا لو سينونيم ديال ان فيرب هي
un autre verbe, يعني المرادف ديال الفعل اللي هو فعل. Par exemple, permettre ou autoriser sont deux verbes, يعني permettre ou autoriser sont des synonymes, بجوجهم هنا افعال. Le deuxième exemple, donc le synonyme pour nom est un autre nom, يعني le synonyme مرادف ديال الاسم كيكون اسم واحد اخر, ما غيكونش فعل ولا نعت ولا حال, كيكون اسم حتى هو. Par exemple, voiture et automobile, يعني هادو دي سينونيم وبجوج بهم اسماء. داكور. Troisième exercice, un synonyme d'un adjectif est aussi un adjectif, يعني هنا المرادف ديال adjectif ديال واحد نعت هو نعت واحد اخر ولا حاله واحد اخرى. دونك ما يمكنش ليهم يكونوا مختلفين, خصهم يكونوا بجوجهم باردون دي زادجيكتيف. باغ اكزومبل غلاسيال اي جولي, هادو بجوجهم دي سينونيم, دونك بجوجهم دي زادجيكتيف. Conclusion, pour terminer, un synonyme d'un mot est un autre mot qui a le même sens ou un sens voisin qui magna mouradif l'kelma, yani qui kon kelma bhala katani nfs lmana ou la qui kon andha mana mouqarib, yani had bjouj qui tsmaou al mouradifat ou la qui tsmaou les synonymes. Exemple, heureux, le synonyme dialha ou content, donc bjouj bim had sont des synonymes, d'accord. On passe aux exercices pour nous entraîner. Donc, هنايا غادي تحاولوا توصلوا بخط ولا بسهم الكلمات اللي عندهم نفس المعنى ولا معنى متقارب. دونك هنا غنوصلوا لي سينونيم او المرادفات. Relier les synonymes entre eux, يعني جمع بينات المرادفات. غنخلي لكم واحد المولة باش تفكروا. انتم حاولوا ديروا بوز لا فيديو باش تفكروا على خاطركم, ولا قلبوا في لو ديكسيونير باردون, قلبوا في لو ديكسيونير باش يسهل عليكم الامر ملي كنتوش عارفين الكلمه اول مره. اما الا كنتو عارفينها خرجوا ليكزيرسيس ديريكتومون. دونك هنا اون باس على كوريكسيون. دونك فواتور, لو سينونيم ديال فواتور هو فيكول كما قلنا, سياره او عربه كيعنيو نفس المعنى او معنى متقارب. دونك سو سون دي سينونيم. جولي اي ادورابل, جولي يعني جميل وادورابل هي محبوب, تقريبا عندهم نفس المعنى او معنى متقارب. سو سون دي سينونيم. هنا ايمي اي ادميري كما كتشوفوا بجوج بهم سو سون دي فيرب, ياك ايمي سي ان فيرب وادميري سي ان فيرب وكيعنيو نفس الحاجه او ان سونس بروش او ان سونس فوازان. دونك كيما بروش او فوازان تاع هما سو سون دي سينونيم. دونك هنا ايمي يعني احبه وادميري يعني حتى هي احبه بواحد المعنى واحد اخر, غير هي بدرجات ولكن بجوج بهم كيعنيو احبه. دونك سو سون دي سينونيم باردون. اي بور لو كاتريام اكزومبل, دونك درول يعني مضحك وكوميك حتى هي كتعني مضحك بطريقه اخرى, ولكن سو سون دي سينونيم حيت كيعنيو تقريبا نفس الحاجه. Donc j'espère que cette leçon vous aura plu. N'hésitez pas à liker la vidéo et vous abonner à la chaîne. Activez la petite cloche si la boîte autour c'est comme j'ai dit. Quand je crois comme vous avez fait battu maya la vidéo. Merci de bien suivre cette vidéo. Au canal comme Mohamed de la chaîne Le Français Bderija. Kangoulikom. Tchallah Fariosko.